dans un repère orthonormé OIJ tel que OI égale OJ égale 3 cm. On donne les points A pour coordonnées 1 sur 3, 1 tiers, et 1, et B a pour coordonnées 1 et 2, et C a pour coordonnées 4 sur 3 et 5 sur 3. Première question, placer les points A, B, C dans le repère orthonormé OIJ. Deuxième question, déterminer les coordonnées des vecteurs A, B et de BA et AC et BC. Troisième question, déterminer les coordonnées du point M tel que B soit le milieu de AM. Quatrième question, calculer A, B et AC. Cinquième question, en déduire la nature des triangles ABC. Pour placer les points A, B et C dans le repère orthonormé, d'abord on commence par tracer notre repère orthonormé OIJ, ولكن بشرط OI كتساوي OJ كتساوي 3 سنتيمتر. إذا خصني مثلا النقطة O هي هذه، من النقطة O باش ندير النقطة E خصني ندير بالمسطرة 3 سنتيمتر، نعبر 3 سنتيمتر. مثلا أنا هاد لو كارو مثلا فيه 1 سنتيمتر، أنا غادي ندير لكم المسطرة، نتوما ديروا 3 سنتيمتر نيشان. لقيتي مثلا هنايا من هنا حتى لهنا هاد البلاصة فيها 3 سنتيمتر، هاد المسافة 3 سنتيمتر، ايوا بلاصي لي النقطة اي. جيد. اذا نقولوا مثلا 3 سنتيمتر هي هذه، يعني هاد او اي مقسومة على 3 ديال المرات، ها واحد جوج، حتى او جي 3 سنتيمتر، واحد جوج 3. اذا ها جي النقطة او، هاد لاكس سي لاكس دي زيكس لاكس دي زابسيس، هذا لاكس دي زوردوني. اذا بور بلاسي لو بوين ا بور كوردوني 1 sur 3، اذا لابسيس سي 1 sur 3، يعني غنمشي لاو اي غنقسمو على 3 المرات. راه اصلا مقسم على 3 المرات، راه عليا عاطينا او اي كتساوي 3 سنتيمتر. اذا 1 على 3 راه هي هذه، ها 1 ها 2 ها 3. اذا ها 1 على 3، وعندنا لوردوني سي 1. لوردوني سي 1 راه او جي راه كتساوي 1. راه بالنسبه او اي كتساوي او جي كتساوي 3 سنتيمتر، ملي غدير او اي كتساوي 3 سنتيمتر، راه القيمه ديال النقطه اي هنا راه هي 1، راه ماشي 3 سنتيمتر. عاوتاني القيمه ديال النقطه جي راه هي 1. اذا غنحسب 1 2 3 مثلا، هاد النقطه هاد القيمه ديال هاد النقطه راه 2. جيد. اذا 1 على 3 1. اذا النقطه ديال التقاطع تكون هي هذه، ها هي النقطه ا. التقاطع ديال المستقيم المار من 1 على 3 والموازي لمحور الاراتيب، المستقيم المار من الأرتوب واحد والموازي لمحور الأفاصي. النقطة ديال التقاطع هي هذه اللي هي النقطة أ. النقطة بي أ بو كوردوني 1، ها 1 هي هذه، 1 وجوج. إذا 1 الجي راه عندها 1، إذا 1 2 3، إذا هذه هي القيمة ديال جوج. إذا غادي نرسم مستقيم كيمر من الأرتوب وغيتقاطع ليا مع المستقيم اللي كيمر من الأفصل واحد والموازي لمحور الأراتب. النقطة بي غتكون هي هذه. النقطة سي 4 sur 3 5 sur 3، اذا لابسيس سي 4 sur 3. قلنا 1 على 3 2 على 3 3 على 3 4 على 3 راه هي هذه، وعندنا 5 على 3، اذا 1 على 3 2 على 3 3 على 3 4 على 3 5 على 3 هي هذه. اذا 5 على 3 و4 على 3 راه هي هذه، ها هي. اذا بكل بساطه النقطه سي هي هذه. Déterminer les coordonnées du vecteur AB et de BA et AC et BC. لنحدد إحداثيات المتجهات AB واثنان BA و AC و BC. أولا نبداو ب AB. دائما كما شفنا قبيله في هذاك الامتحان أو داك التمرين المقتطف امتحان جهوي، كتبوا الصيغة. قول أونا، كتب له فيكتور AB، كتب الصيغة اللي عارفين. شنو كنديرو؟ كناخذوا الأفصول ديال ليكستريميتي ناقص أفصول ديال لوريجين، يعني كنبداو دائما بالإكستريميتي. إذا إكس بي موان إكس أ. عاوتاني كناخد إيكغيك بي بالنسبة للأورتو ناقص إيكغيك أ. بديت بالنقطة بي، دائما كنبدا بالإكستريميتي. دابا في التمرين، أي تمرين كما قلت لكم، أ بور كوردوني 1 sur 3 باش ما تغلطوش، أجي كتب إكس أ إيكغيك أ إكس بي إيكغيك بي. دابا أنا خدام غير في أ و بي، هاد السي حيدو عليا. إذا أ بي أ بور كوردوني، دابا التعويض إكس بي، فوالا شوفوا إكس بي من فوقها 1 واكتب 1 ناقص إكس أ، إكس أ من فوقها 1 على 3 كتبها، إيكغيك بي من فوقها 2 فوالا باردون، موان إيكغيك أ من فوقها 1 فوالا كتب لي ألو هنايا وكمل الخدمة. إذا أ بي أ بور كوردوني 1 موان 1 sur 3. شنو كنديرو؟ ما عندهمش نفس المقام. هاد المقام ديالو نورمالمون 1، كضرب 1 ضرب البسط في المقام هكذا، 1 في 3 كتعطيك 3،
عندك ناقص، دير ناقص، وهاد واحد عاوتاني ضربو البسط في المقام، ناقص واحد في واحد هي واحد على 3. جيد. و3 ناقص واحد شحال؟ راه هي جوج، إذا جوج على 3. هادشي ديال هادشي راه ساهل، جوج على 3 وجوج ناقص واحد هي واحد. جيد. ودابا قال لك دو بي ا، لو فيكتور دو بي ا، جوج في بي ا. لاحظ جيد. واش انا اش غادي ندير؟ واش غادي نمشي عاوتاني نحسب احداثيه المتجهه بي ا وعاد نضرب انا عاوتاني بي ا في جوج، بقى نعاود انا الخدمه. شنو هي بي ا؟ متجهه بي ا الى نقلب النقط هي ا بي. جيد. ولكن ندير ناقص، انا باغي جوج بي ا، اذا غنضرب في جوج ونعاود نضرب هنا في جوج. جيد. جوج في ناقص بي ا، اذا فاش غادي نضرب المتجهه ا بي؟ غنضربها في العدد 2. اذا 2 بي ا شحال كتساوي؟ هي ناقص 2 ا بي. اذا مباشره غادي نضرب احداثيات المتجهه ا بي في العدد ناقص 2. ملي غنضرب في العدد السالب غيتقلبوا لي النقط. اذا ناقص 2 الوغ موان 2 ا بي ا بور كوردوني موان 2. غنضرب الاوفصول في العدد ناقص 2 والاورتو في العدد ناقص 2. اذا ناقص 2 ا بي شنو هي؟ راه هي نورمالمون 2 بي ا. راه غادي نحيد ناقص وغادي نقلب النقط. ناقص 2 في 2 هي ناقص 4 على 3 والاورتو باش غادي يكون ناقص 2. لو فيكتور ا سي غادي نكتب انا، غادي نجي ندير انا هنايا هكذا ا سي ا بور كوردوني. نكتب الصيغه دائما اكس سي موان اكس ا y سي موان y ا. ودابا التعويض، دابا خدامين عاوتاني خدامين هنايا سي هذا اكس سي y سي. اذا اكس سي ا سي ا بور كوردوني اكس سي سي 4 sur 3 موان اكس ا 1 sur 3 y c c'est 5 sur 3 y a c'est bien 1. Alors le vecteur AC a pour coordonnées 4 sur 3 moins 1 sur 3 عندهم نفس المقام، le même dénominateur. Alors qu'est-ce qu'on fait? On additionne les numérateurs. 4 moins 1 هي 3 3 على 3 هي 1. 5 sur 3 moins 1 هي 5 moins 1 fois 3 ça veut dire 5 moins 3 هي 2. إذا 2 sur 3. انا بالنسبه لهذا الشيء ديال كيفاش تجمع عددين كسريان راه ماشي بقى نديطايو في هذا الشيء، راه نتوما ماشي ان شاء الله نجي تاع مشترك علمي. انا قلت لك 4 على 3 ناقص 1 على 3 كي درتي لي هذا راه شي مشكل. اذا لو فيكتور AC a pour coordonnées 1 2 sur 3. on passe au vecteur BC. غادي نكتب انا BC، ندير انا شويه ديال باش تعرفوا. BC a pour coordonnées دائما on commence par le point, l'extrémité, xc moins xb, yc moins yb. جيد. ودابا الرومبلاسمون تعويض xc 4 sur 3 moins xb c'est bien 1 yc 5 sur 3 yb c'est 2. دابا كلشي ساهل. ها بي سي 4 sur 3 moins 1 هي 4 ناقص 1 3 هي 3. ايضا 4 ناقص 3 على 3 اللي هي 1 على 3. 5 sur 3 moins 2 هي 5 moins 2 fois 3 هي راه في الوساخ بقى ديروا في الوساخ بقى باش تكونتروليو مزيان. انا راه كندير مباشره 5 ناقص 2 في 3 2 في 3 هي 6. اذا 5 ناقص 6 اذا ناقص 1 على 3. Déterminer les coordonnées du point M tel que B soit le milieu de AM. حدد إحداثيات النقطة M بحيث النقطة B هي منتصف القطعة AM. لاحظوا جيدا أن النقطة B هي من منتصف القطعة AM. حنا نرسموا في ورقة الوسخ هذه القطعة AM فوالا، ونديروا B هي المنتصف ديال القطعة AM. مثلا هذا AM فيها 6 سنتيمتر، إذا نقسموا هذا AM على 2 مرات، إذا 3 سنتيمتر. إذا النقطة B هي هذه، بحيث المسافة AB كتساوي المسافة BM. حسب الدرس إحداثيات منتصف قطعة لي كوردوني دي ميليو دان سيغمون شنو هما؟ حنا مثلا شنو هو الأوفصول ديال النقطة B اللي هو XB، وشنو هو الأورتوب ديال النقطة B اللي هو YB. مادام B
لو بوين بي اي لو ميليو دو ا ام، اذا الافصل هو اكس ا، الافصل ديال النقطه بي هو اكس ا زائد اكس ام سور 2، اكس ا بلس اكس ام سور 2. والاورتو بيان سور هو ايكغيك ا زائد ايكغيك ام سور 2. كما نعلم جيدا راه عندنا لي كوردوني دي بوين بي و دي بوين ا، غادي نعوضوا في هذه المعادله الاولى. راه بحال عندنا معادله اكس بي هو العدد واحد، اكس ا هو العدد واحد على 3، اكس ام ما كنعرفوش غنخليوه على 2. كذلك نفس الشيء لهذه ايكغيك بي هو العدد 2، ايكغيك ا هو العدد واحد زائد ايكغيك ام على 2. فوالا بحال غادي نحلو معادلتين. اذا طريقه سهله، غادي نلقاو اكس ام وغادي نلقاو ايكغيك ام. نقول اون المعنى ديال بي ميليو دو ا ام يعني اكس بي ايكال اكس ا بلس اكس ام سور 2. اي y b زعما الاورتو لوردوني دي بوين بي سي بيان y a بلس y m سور 2. اكتب بهذه الطريقه وغادي تهبط x b سي 1 ايكال x a سي 1 سور 3 بلس x m ما كنعرفوش سور 2. نكمل انا لهيه y b سي 2 y a سي بيان 1 بلس y ام ما كنعرفوش سور 2. واحد تساوي واحد على 3 زائد اكس ام غنضرب انا البسط في المقام. واحد في 2 هي 2، اذا هاد اكس ام زائد واحد على 3 غنديرها لكم انا بطريقه سهله. دير هكذا جوج كتساوي واحد على 3 زائد اكس ام هكذا اي عاوتاني نضربو جوج في جوج اللي هي 4 كتساوي واحد زائد ايكغيك ام. جيد. اذا بكل بساطه هاد اكس ام شحال كيساوي؟ دابا غنقلب غندير اكس ام هكذا. هاد واحد على 3 نردها للطرف الايسر، غنردها لجوج. فين كاينه جوج؟ للطرف الايسر. غتولي جوج ناقص واحد على 3، غتكون عندنا جوج ناقص واحد على 3. جيد. وجوج ناقص واحد على 3 شحال كتساوي؟ هي جوج في 3 هي 6، 6 ناقص واحد هي 5، اذا 5 على 3. غنديرها مباشره. اذا لاحظوا جيدا هاد اكس ام بحال خليته في الطرف الايمن ورديت واحد على 3 للطرف الايسر، يعني درت جوج ناقص واحد على 3 كتعطينا 5 على 3. و اكس ام راه الطرف الايمن راه متساويه. لا عندي 5 على 3 كتساوي اكس ام، راه هي اكس ام كتساوي على 5 على 3، راه بحال غير قلبت انا وصافي. اذا وهاد ايكغيك ام شحال كيساوي؟ ايكغيك شوفوا بقى ديروا هذيك الخدمه شي وحدين في حل المعادله عنده 4 مثلا واحد يساوي 1 زائد ايكغيك ام كيجيب ايكغيك ام للطرف الايسر ناقص ايكغيك ام ويرد هاد 4 ناقص الهي غتجيب لك ناقص 4 وبقى يضرب عاوتاني في ناقص 1. عندك ايكغيك ام هنا موجب خليه تماك رد هاد واحد للطرف الايسر غتولي ناقص 1 4 ناقص 1 دير هكذا 4 ناقص 1 اللي هي 3 بكل بساطه. شوفوا بالنسبه لصحاب جذع مشترك علمي خصكم تدربوا مزيان، غادي تمشيو للجذع مشترك علمي وجذع مشترك تكنولوجي. الخدمه كاين غير الخدمه. اذا لو بوين ام ا بور كوردوني كوا اون ا دي لو بوين ام ا بور كوردوني اكس ام سي 5 sur 3 et y ام سي 3. واش مفهوم طريقه تحديد احداثيات النقطه ام بحيث بي هي منتصف القطعه ا ام. دابا كالكولي ا بي اي ا سي اي بي سي. دابا غنحسبوا لي لونغور. اصلا شوف راه حسبنا في السؤال الاول حسبنا احداثيات المتجهه ا بي واحداثيات المتجهه ا سي واحداثيات المتجهه بي سي. راه هاد ا بي الاصل ديالها الصيغه ديالها راه هي نورمالمون اكس بي ناقص اكس ا. جيد. غير بشي وحدين باش تبان ليهم ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا. وهاد الصيغه ديال ا سي نورمالمون راه هي اكس سي ناقص اكس ا ايكغيك سي ناقص ايكغيك ا. وهاد بي سي الاصل ديال الصيغه ديالها باش لقينا هاد واحد على 3 شنو حسبنا؟ درنا اكس سي ناقص اكس بي ودرنا ايكغيك سي ناقص ايكغيك بي. جيد. ودابا غنوري لكم. دابا بغينا نحسبوا لا لونغور ا بي غنحطوا الصيغه ديال المسافه ما بين نقطتين. شنو كنديروا لا راسين كاري بيان سور.
كناخدو اكس بي موان اكس ا، كنديرو اكس بي موان اكس ا الافصول ناقص الافصول لو تو او كاري، ولكن كنديرو زائد بلوس يكغيك بي موان يكغيك ا لو تو او كاري. بالنسبه الى كنتي حسبتي ديجا اصلا احداثيه المتجه ا بي، ما تحتاج عاوتاني هنا في ا بي مثلا في المسافه تجي بقى تعوض اكس بي بواحد اكس ا بواحد على 3 كذا. راه هاد جوج على 3 ديال الافصول ديال المتجه ا بي راه هو الاصل هو اكس بي ناقص اكس ا راه كيساوي جوج على 3، وهاد واحد الاورتوب راه هو ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا. اذا غادي تجي ليا مباشره غادي تتحط ليا القيمه اكس بي ناقص اكس ا راه هي جوج على 3. جيد. ودير جوج على 3 الكل أس 2 زائد إيكغيك بي موان إيكغيك أ راه هي واحد، إذا زائد واحد أس 2. جيد. إذا هي لا راسين كاري جوج على 3 الكل أس 2. غادي نوري لكم التطبيق ديال درس القوة خارج مرفوع مثلا أس ان، كنوزعوا عليهم الأس، كنوزعوا الأس على البسط وعلى المقام. إذا أ أس ان على بي أس ان، إذا هي 2 أس 2 اللي هي 4 على 3 أس 2 اللي هي 9 زائد أشنو؟ 1. إذا لا راسين كاري دو 4 سور 9 بلس 1 اللي غتعطي لينا لا راسين كاري 4 زائد 1 9 هي 9. إذا 4 زائد 9 إذا اللي هي 13 على 9. جيد. بغيتي تخليها هكذا خليها، ولكن إلا بغيتي تبسط شي شوية تبسط، لأن لا راسين ديال أ سور بي هي لا راسين كاري دو أ سور لا راسين كاري دو بي. هاد لا راسين 13 سور 9 هي لا راسين ديال 13 سور لا راسين كاري دو 9. العدد 9 هو مربع كامل، سي ان كاري بارفي اللي كيساوي لينا 9 كتساوي لنا 3 أس 2. إذا لا راسين ديال 9 هي 3. إذا هادشي كامل غيعطينا لا راسين ديال 13 سور 3. إذا لا لونغور أ بي إيكال لا راسين كاري دو 13 سور 3. جيد. ها أ سي غنديرو لا راسين كاري، غنديرو اكس سي موان اكس ا. دائما بقى تكتبوا الصيغه الكل أس 2 زائد إيكغيك سي موان إيكغيك ا لو تو او كاري. تعويض. راه قلنا اكس سي موان اكس ا راه هو الافصول ديال المتجهه ا سي. جيد. هو واحد، اذا أس 2 زائد إيكغيك سي موان إيكغيك ا هو الأرطوب ديال المتجهه ا سي. إذا 2 سور 3 لو تو او كاري. لاحظوا جيدا راه عندنا كيف هو. شوف جوج على 3 الكل أس 2 واحد أس 2 هادشي كامل غتحسبوا اش غيعطي لك؟ يعطي لك الراسين ديال 13 بلا ما نعاود نبقى نحسب لكم انا هنايا، ولا نحسبوا كيما بغيتوا. غتكملوا هنايا تقول له لا الراسين ديال 1 زائد 4 على 9 وفي التالي تكتب لا الراسين ديال 13 سور 3. هذه هي اسي. ندوزو لبي سي. بي سي كتساوي لا راسين كاري ديال اكس سي موان اكس بي لو تو او كاري الصيغه زائد إيكغيك سي موان إيكغيك بي لو تو او كاري. اكس سي موان اكس بي 3 اكس سي ناقص اكس بي اللي هي 1 على 3 الكل أس 2 زائد إيكغيك سي ناقص اكس بي ناقص إيكغيك بي اللي هي ناقص 1 على 3. إذا زائد ناقص 1 على 3 الكل أس 2. ما عرفتش يقتل لينا انايا البلاصه. 1 على 3 الكل أس 2 هي 1 أس 2 على 3 أس 2 هي 1 على 9. إذا 1 على 9 زائد ناقص 1 على 3 الكل أس 2. لاحظوا جيدا عندنا الأس عدد زوجي، إذا هاد القوة موجبة. إلا ضربنا ناقص 1 على 3 في ناقص 1 على 3 ناقص كتمشي، إذا كتبقى لينا 1 على 9. جيد. إذا هي 1 على 9 زائد 1 على 9 هي لا راسين ديال 1 زائد 1 هي 2. إذا 2 على 9 عندهم نفس المقام. إذا هي لا راسين ديال 2 سور لا راسين كاري دو 9 ولا راسين كاري دو 9 هي 3. إذا لا راسين كاري دو 2 سور 3. اون ديدوير لا ناتور دي تريونغل ا بي سي. دائما في اي تمرين ملي كيعطيو لكم استنتج طبيعه ولا استنتج حساب كذا ولا كذا، شوف السؤال السابق. السؤال السابق شنو حسبنا لي لونغور ا بي ا سي بي سي. ا بي كتساوي جذر 13 على 3، ا سي كتساوي جذر 13 على 3، بي سي كتساوي جذر 2 على 3. قال لك حدد او استنتج طبيعه المثلث ا بي سي. حنا نرسموا هذا المثلث ا بي سي كاع. ها ا
ها بي ها سي. حنا غير في الواسع. قال لك ا بي كتساوي جذر 13 على 3. ا سي كتساوي جذر 13 على 3. وهاد بي سي هي جذر 2 على 3. جيد. شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا جذر 13 على 3 كتساوي جذر. اذا ا بي، هاد ا بي كتساوي ا سي. اذا ا بي كتساوي ا سي. شنو كتعني؟ كتعني بان هاد المثلث ا بي سي متساوي الساقين فاش اي نقطه، هذيك النقطه اللي معاوده ها هي اللي هي ا. اذا لو تريونغل ا بي سي اي ان تريونغل. شنو كنقولوا باللغه الفرنسيه؟ شكون يكتب؟ يلا كتبوها باللغه الفرنسيه. مثلث متساوي الساقين ايزوسيل. بيان. الوغ ا بي سي اي ان تريونغل ايزوسيل في هذاك لو بوين اللي معاود اللي هو ا. اذا بكل بساطه غنكتب اون لا لونغور ا بي ايغال لا لونغور ا سي كتساوي راسين كاري ديال 13 على 13 على 3 معذرة. اذا بكل بساطه غادي نستنتج دونك لو تريونغل ا بي سي اي ايزوسيل اون ا.